السلام عليكم. النهارده هنعمل مع بعض اباجوره من اللمبه المحروقه اللي عندنا اللي بايظه. دي الادوات بتاعتنا اللي هنحتاجها معانا للاباجوره. هنعمل لمبه احترافيه. دي اللمبه بتاعتنا اللي هنعمل بيها الاباجوره. اللمبه بايظه. مفك، فيشه، اي آلة كده نقطع بيها، دوايه. لمبه تلاجة. لمبه التلاجة دي بتشتغل على 220 على طول مباشر. مفتاح اون اوف، مفتاح تشغيل اون اوف. مفك تيست، شمع، قصافة. طبعا اللمبات دي موجودة عندنا كتير وبتتحرق كتير، بدل ما نرميها نستفاد بيها. نجيب اللمبة بتاعتنا، نفك الوش ده. طبعا الشغل في الكهرباء لازم نبقى حذرين منه، نشتغل ما يبقاش فيه فيشة محطوطة في الكهرباء، ونخلي بالنا كويس. هنفك المسمارين بتوع البوردة. أباجورة جميلة وتحفة بصراحة. فكينا البوردة اهي بتاع اللمبات، اللي هي الليدات اللي موجودة. دي هنركنهم على جنب لأن مش هنحتاجهم تاني. هنقطع بقى هنا الزور ده، هنقطعه. هنقطع الحز اللي موجود ده، هنقطع الحتة دي كده. البلاستيك ده على فكرة بلاستيك طري وبيتقطع بالقطر عادي جدا. وهنعمل فتحة للمفتاح بتاعنا، اللي هو المفتاح الاون اوف اللي احنا جايبينه. هنعمل له فتحة. هنا اهو قطعنا الزور دوت، طلعنا الحاجة بتاعتنا. اتقطعت بالقطر، كله بيتقطع بالقطر عادي، بس نبقى خلي بالنا واحنا بنقطع بالقطر. ودي الفتحة اللي فتحناها للمفتاح. المفتاح ده كده ليه بنزين، بيتزق بيتحشر في الفتحة بتاعته، يعني ما نعملش فتحة واسعة، لا نعملها فتحة يعني على قد المفتاح بالظبط. المفتاح ده ليه جنبين كده بارزين، بيتحشروا في الفتحة بتاعتنا. اركب المفتاح بتاعنا. بص بالضغط، المفتاح ده بيركب بالضغط. والبلاستيك ده بلاستيك طري جدا، يعني مش ناشف ولا حاجة، بيتقطع بالقطر عادي. ركبنا المفتاح بتاعنا. الدواية بقى دي هنركبها مكان القلاووز بتاع الدواية اللي احنا شلناها اهي. تركب بكل سهولة. ما حاولش برضو اوسع الفتحة اللي هي ديت اللي كانت راكبة فيها الزور ده، اللي كان راكب فيها قلاووز اللمبة. هركب فيها الدواية الجديدة اللي هنركب فيها اللمبة الليدات اللي هي بتاع لمبة التلاجة. لمبة التلاجة دي بتشتغل على 220 فولت الكهرباء العادية. نفك الدواية بتاعتنا ونفك المسمارين، بس منفكهمش للآخر، يعني بحبحهم شوية كده عشان ما يقعوش. هنوصل فيها طرفين السلك، يعني هنطلع من الدواية دي السلك بتاعنا. ندخل السلك ونتأكد ان هو راكب كويس.
ونربط عليه المسمار. لو لقيت شعر طالع من سلك ولا حاجة، ألمه عشان ما يلمس السلك اللي جنبه. مهمة جدا الحتة دي. لو في شعر طالع من السلك، ألمه تاني وأدخله عشان ما يلمس السلك اللي جنبه، يعمل قفلة. واربط المسمار وأتأكد إن السلك مربوط كويس. أقفل بقى الدواية بتاعتنا كده، ركبت تمام معايا. كده بقى عندي الدواية بالسلك. أعمل ثقب هنا كده عشان أدخل منه سلك الفيشة. الثقب بيكون قدام المفتاح مش جنبه، قدام المفتاح. يعني الثقب اللي هيخش فيه الفيشة بتاعتنا يبقى قدام المفتاح بالظبط. كده الدواية بتركب عندي ايه حلوة، بتركب برضو مزنوقة، يعني محاولش اوسع الفتحة دي. هعمل برضو فتحة هنا عشان اخرج منها السلك بتاع الدواية. زي ما قلت برضو البلاستيك ده بلاستيك طري، يعني المفك بيخرمه عادي. ركبت الدواية بتاعتي وطلعت السلك من هنا. دي بقى اللي هتركب كده، يعني الدواية اللي احنا الحتة اللي احنا قطعناها ده، الزور ده، هنقلبه وندخله من جوه يبقى راكب بالطريقة دي اللي احنا شايفينها. يعني بدل ما كان من بره، لا نقصه ونقلبه من جوه. وكده بقت عندي القاعدة اللي هي بتاع اللمبة ديت مريحة وحلوة، تسند على اي حاجة، يعني مش هتهز مني ولا حاجة. ادخل سلك الفيشة بتاعي، بس اقص السلك ده. ادخله في الفتحة اللي احنا عملناها. الفيشة دي بقى من اي حاجة عندي قديمة مش شغالة، اقص منها الفيشة بتاعتها واركبها ليه. وبالشمع بقى هبقى الزق ده، يعني هلزق الزور ده في الجسم بتاع اللمبة من جوه. ده شرينك حراري، ده موجود منه في سوق الجمعة. الشرينك الحراري ده المتر بيبدأ مثلا من أول 4 جنيه لحد زي ما انت عايز، حسب القطر بتاعك. ده شرينك حراري بدل شريط اللحام، يعني بيركب وشغل عليه الولاعة كده، يبتدي يلم على السلك اللي عندي. كده انا هلحم بقى في المفتاح بتاعنا، وهنقول طريقة اللحام دي ازاي. انا عندي طرفين جايين من الفيشة وطرفين جايين من اللمبة. هوصل طرفين، واحد من الفيشة وواحد من اللمبة مع بعض، بقى عندي طرفين، واحد من اللمبة وواحد من الفيشة. الطرفين التانيين هلحمهم في المفتاح بتاعنا. بس ركز في الحتة دي تاني. يعني لحمت اهو بالقصدير، ولو ما عنديش قصدير ممكن اربطها ربطة حلوة يعني، بس المهم اعزلها كويس. انا كده لحمت وبوصل اهو بحط الشرينك الحراري واجيب الولاعة. مجرد التسخين عليه بيفضل ينكمش ينكمش ويقفل على السلك بتاعي، يعني ده ما بيسحش من الحرارة، لا بالعكس. بص بينكمش ازاي. طبعا في ناس كتير عارفاه وناس متعرفوش. قفل معايا اهو، واتطبق على الحاجة اللي موجودة. نفس الموضوع هعمله في الطرفين التانيين. يبقى انا هقول التوصيل مرة تانية. انا عندي طرفين من الفيشة وطرفين جايين من الدواية. اخد طرف من الفيشة وطرف من الدواية اربطهم مع بعض،
وبقى عندي طرفين، طرف الفيشة التاني وطرف الدواية التاني، احطهم على المفتاح الاون اوف بتاعي، كمترية يعني. المفروض ان انا هلحم بقى. لو ما عنديش كاوية لحام، اطول السلك شوية وادخله في الثقب ده وابرمه والف عليه شريط لحام. اخلي بالي من الحتة دي ان هو يبقى العازل كويس، لان دي كهرباء 220 فولت. انا ركبت اهوت الشرينك الحراري بتاعي واسخن عليه. بينكمش ويديني الشكل اللي هو بتاع الحاجة اللي هو راكب عليها. ما طولش برضو بالنار علشان ما لسعش السلك وما مساحش الدنيا. طبعا عندي بقى طرفين اللي هما يتربطوا مع بعض، اللي هو الطرف اللي جاي من الفيشة والطرف اللي جاي من الدواية. باخد شعرة سلك كده، اخد شعرة سلك الفهم مع السلكين، يعني الف شعرة السلك اللي انا خدتها ديت على السلكتين، سلكة الفيشة وسلكة الدواية، عشان لما اجي الحم ما يفكوش من بعض. انا احطهم على بعض كده والف السلك كده. انا هفك تاني لاني ما حطيتش الشرينك الحراري. دي بقى انا هحط لها الشرينك الحراري بتاعها، بس هحط اتنين وهقول لك ليه دلوقتي. واحدة رفيعة قطرها رفيع على قد السلكتين، ودي قطرها اكبر، وهقول ليه برضو. طبعا نبقى حذرين واحنا شغالين في الكهرباء، وكل ده طبعا احنا مش موصلين الفيشة. انا حطيت السلكتين على بعض اللي هما الطرفين، اللي جاي من الفيشة واللي جاي من الدواية، وبلف عليهم حتة شعرة السلكة اللي انا عملتها عشان ما يفكوش من بعض، عشان لما اجي الحم بالكاوية يبقى ماسكين جامد. لو ما عنديش كاوية الفهم على بعض واعملهم بشريط اللحام عادي. طبعا كل ده بيدي قوة للسلك، يعني لما الف عليه حتة السلكة دي بتديله قوة. اقدر بقى الحم بقى ازيل براحتي ما يفكش مني. واحنا هنقول برضو احنا حطينا اتنين شرينك ليه. الشرينك الاولاني ده اللي هيمسك عليهم، وبعد كده شرينك برضو للتقوية وللتعزيز، يعني احنا بندعم الموقف، بندعم السلك بشرينك تاني. انا كده لفيت بقى السلك اللي هي السلكة الشعراية اللي احنا خدناها دي. الحم بقى براحتي ما يفكش مني ابدا، والحام قوي جدا. زي ما قلنا برضو الشرينك الحراري ده بيتباع في سوق الجمعة بالاقطار اللي انت عايزها كلها موجودة. اللي بيسأل يعني بيتباع فين. انا كده لحمت خلاص، قوية وزي الحديد. هدخل بقى اول شرينك رفيع، ادخله عليهم واقفله بالحرارة برضو منطولش بالحرارة علشان السلك بتاعنا ما يسيحش. مجرد ما هو قفل خلاص وطبع المكان، خلاص اشيل الولاعة على طول. كده اول واحد. احط التاني بقى، التاني ده بيدعمه.
بقى احنا قلنا، طبعا انا بجرب قبل ما اقفل، بقى اجرب بشوف اللمبه بتاعتنا بتنور، الدوايه واصله كويس، التوصيلات بتاعتنا واصله كويس. لانها واصله كويس خلاص نكمل بقى تقفيل. حطينا بقى الشرينك الكبير، وبرضه بالحراره بيقفل معانا اهو. لازم اخلي بالي من عزل السلك ده، ما خليش اي سلك باين الفه بقى بشريط لحام احط له شرينك، عشان دي كهرباء خطر جدا. لازم اكون حريص وانا شغال. بالولاعه بتاعتنا وبنقفل الشرينك بتاعنا، قفل علينا على السلك. زي ما قلنا الشرينك ده بديل شريط اللحام كده. ومسدس الشمع بقى انا ركبت الزور اهو، ومسدس الشمع هثبت الزور مع البودي بتاع اللمبة بتاعنا. حاجة أباجورة احترافية، أباجورة جميلة وتحفة بصراحة، تحط على المكتب كديكور وبتنور. واللمبة دي اسمها لمبة تلاجة، تتباع عند الكهربائية. اللمبة بتاعة التلاجة بتشتغل على 220 مباشر على طول، لما بتعوزش دايرة ولا بتعوز أي حاجة. وما بتشتغلش على الأدابتور، بتشتغل على الكهرباء العادية. أنا هنا بقى بجيب قفيز بلاستيك واربطه في سلك الفيشة من جوه، عشان لو أنا شديت الفيشة ما تشدليش الدواية وتبوظ لي الدنيا، لا ده يبقى مصد ليا. لو حد شد الفيشة من هنا ولا حاجة، ده اخرها كده. القفيز البلاستيك ده ما يخرجش من الثقب، يعني ما يخرجش من الخرم اللي احنا عاملينه. بص هو اقفل بقى كده، اجي بقى اشد زي ما انا عايز، بقت زي الحديد، ما يقطعليش السلك. انا اجيب القفيز البلاستيك واحطه في الفيشة من جوه، ده بيحميلي الفيشة ان لو حد شدها ما تقطعش الدواية من جوه. كده تمام اهو. حلو اوي. اثبت الحاجة بتاعتي برضو، وانيم السلك بتاعنا كده. كل ده طبعا مش هيبان لما الغطا يتحط عليها، مش هيبان. اركب الغطا بتاعنا، وبقت الاباجورة بتاعتنا جاهزة. حاجة تحفة وحاجة جميلة بصراحة. المفتاح بتاعنا ونجرب بقى مع بعض. كده الاباجورة بتاعنا، اباجورتنا جاهزة للتشغيل كده. نجرب. كده خلصت الاباجورة بتاعتنا، حاجة تحفة. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.